مرحبا، أنا اسمي عاطف، أنا عازف طبلة. طبعا هذا الفيديو هو بطاقة شكر لبينو الصانع الرائع اللي بعت لي طبلتين كثير حلوين، يعني قمة بالإبداع والعمل الرائع، يعني صوت وصورة أكيد. خالد بجنن، طبلات كثير حلوين، الاسم واسمي، طبعا صوت لا يعلى. هلا بنسمعكم الصوت. وهي الطبلة الثانية كمان كثير كثير حلوين بجننوا، يعطيك العافية، شكرا كثير على هالهدية الحلوة. okay بنسمع صوت الطبلات وبنشوف. هاي أول طبلة مثل ما شايفين سمعناكم صوتها. هلا بنسمع الطبلة الثانية. شكرا كثير بينو، كثير حلوين الطبلات، يسلموا ايديك. Thank you.